अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वाहिदिन नि'म फिल मन्नि वल जूदि वल करम यमुन्नु अला मन यशाअु min इबादिhi यजअलहु मिफ्ताहन लिल खैर बासिtan यदहु bin naf'i lil khalq wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفه الله بقوله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله من هدي النبوة ومن نور الرسالة الذي يجعل للحياة قيمة وللمسلم قدرا وهدفا ويربط المسلم بمجتمعه ويجعله فاعلا بينهم. قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا. رواه الطبراني. هذا الحديث يصحح نظر المسلم للكون والخلق والحياة ويقوم المسار ويوجه البوصلة، وهو جدير بأن نتأمل حروفه ونتبين مدلوله ليتدفق في عروق الأفراد والمجتمعات طعم الإسلام وحلاوة الدين، خاصة حين تغلب روح الأنانية والفردية ويتضخم حب الذات وتجمد العواطف وتذبل العلاقات وينشغل المسلم عن واجبه تجاه أمته وعن رسالته في حق وطنه وعن دوره في مجتمعه. أعظم وسام يناله المسلم أن يكون أحب الناس إلى الله، وأعظم تحفيز للمسارعين إلى الله وطالبي رضاه زرع البسمة على الشفاء وكشف الكربة عن المكروبين وبذل العون للمحتاج. بمثل هذه التوجيهات الربانية والنبوية يربي الإسلام أفراده على العطاء ويجعل كل واحد منهم نبعا يفيض بالخير. ومن سلك هذا المسلك فإن حياته تتسع وصدره ينشرح وتحل عليه البركة، فالنفع سر مفتاح النجاح وباب القبول في الدنيا والآخرة، وغاية ما يحتاجه من يريد النفع نية صادقة وعقل وقاد وهمة عالية في محبة الخير وإيصاله للآخرين، فليس هو بحاجة لمال ولا لثروة حتى يتأهل لهذه الفضيلة. ولنعلم أن كل ما يسهم في تحسين حياة الآخرين الدنيوية والأخروية فهو من النفع المتعدي، فأبواب النفع ليست محدودة في نطاق محصور ولا في مجال ضيق. ولو تأملنا وظيفة النبوة لوجدناها جعلت لنفع الخلق وإخراجهم من ظلمات الشرك إلى نور الإسلام. حقا لقد ترك لنا الأنبياء والصالحون أمثلة عظيمة على المشاريع الحياتية التي كرسوا حياتهم من أجلها، فقام كل نبي بدعوة قومه لتوحيد الله وأرسى معالم ومنارات اهتدى بها الناس من بعدهم. فنبي الله نوح عليه السلام يبني سفينة النجاة لأمته، ونبي الله إبراهيم عليه السلام ينبي نداء ربه ويمتثل أمره ببناء الكعبة لتكون قبلة للتوحيد وللعبادة للأجيال القادمة. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ويرسي فيها مكارم الأخلاق. ولما رجع صلوات ربي وسلامه عليه من غار حراء
وقد عرته الدهشة للملك الذي جاءه في الغار يقول لخديجة رضي الله عنها: قد خشيت على نفسي. فقالت له: كلا، أبشر، فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتصدق الحديث وتحمل الكلب وتقري الضيف وتعين على نوائب الدهر. اشتملت هذه الأحوال على نفع متعدد للآخرين، فكانت عاصمة له بإذن الله من أن يصيبه خزي أو حزن أو أذى. وعند الإمام أحمد في كتاب الزهد قال: كان يقال في الحكمة إن العمل الصالح يرفع صاحبه وإذا عثر وإذا ما سقط وجد متكئا. تعلم الصحابة من نبيهم هذا الدرس ووعوه جيدا وضربوا أروع النماذج في النفع، واستثمر كل واحد منهم ما وهبه الله من قدرات ومواهب في مشاريع حياتية تركت آثارا خالدة على الأمة الإسلامية. فبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم واجهت الأمة تحديات كبيرة، أبرزها ارتداد بعض القبائل عن الإسلام، فأعاد أبو بكر رضي الله عنه للإسلام هيبته وقوته، وكانت جهوده سببا في استقرار الأمة. وعثمان رضي الله عنه يقوم بفرض من فروض الكفايات عن الأمة، فيجمع القرآن في مصحف واحد ويأمر بتوزيعه في الأمصار ليحافظ بذلك على القرآن من الضياع، ويضمن للأمة مرجعا موحدا لكتاب الله. فكان لذلك أثر عظيم يمتد إلى يومنا هذا وإلى قيام الساعة. والصحابي الجليل عبد الرحمن بن عوف من أثرياء الصحابة وأكثرهم إنفاقا في سبيل الله، حتى إنه تصدق بقافلة كاملة كانت تحمل الأرزاق والمؤن عندما علم بحاجة المسلمين، فاستخدم ثروته لنفع الناس وتخفيف معاناتهم. والصحابي الجليل مصعب بن عمير أرسله النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة قبل الهجرة ليعلم أهلها الإسلام، فكان له نفع في المجال الدعوي والتعليمي. وهذا أنس بن مالك رضي الله عنه الذي خدم النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنوات، عاش ليعلم الأجيال الجديدة من المسلمين ما تعلمه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان نفعه عظيما وأثره جليلا في نقل السيرة والأحداث. إن نفع الأمة يتنوع أنواعا وينقسم ضروبا، فتارة بنشر الإسلام وبناء قيمه السامية، وتارة بإغاثة الملهوفين ودعم الفقراء والمساكين، ومرة ببناء المساجد ودعم حلقات القرآن وتحفيظ القرآن والمؤسسات الخيرية، ثم بنفع الوطن الذي عاش على ترابه واستنشق هواءه ونهل من معينه بالإسهام في بناء مؤسساته والعمل على ازدهاره ورفع شأنه والانخراط في تنميته والعمل على استقراره وتعزيز لحمته. وهناك من الناس من يجعل حياته مشروعا يحمل الخير للناس، يضع نصب عينيه تجاوز حدود الوقت والمكان، فيكون سببا في نفع أجيال متعاقبة حتى بعد أن يودع هذه الدنيا. هؤلاء هم أصحاب الهمم العالية والطموحات الكبيرة الذين يبذلون حياتهم لمشروع واحد عظيم وهدف سام كبير يملأ حياتهم ويملأ حياة الناس من بعدهم، فينتفع به الناس أيما انتفاع. يسعى دوما بالارتقاء بشأن مجتمعه بخدمة يقدمها في مجال العلم أو الاقتصاد أو الصحة أو أي مجال من مجالات الخير والتطوع والتطوير والبناء. مشروع الحياة حتى لو كان صغيرا
فإنه كبير بالنية الصادقة. هذا المشروع رسالة يحملها صاحبها طيلة حياته، يعمل من أجلها في كل لحظة من لحظات عمره، يبذل في سبيلها من جهده ووقته وماله ليكون أثره ممتدا بعد وفاته، ونفعه وأجره مدرارا في ميزان حسناته. ومن أخلص النية وكان هدفه إرضاء ربه نال مراده وبارك الله في جهده. مشروع الحياة قد يستغرق السنوات حتى يؤتي ثماره، لكن أصحاب الهمم العالية لا تثنيهم العقبات ولا يحبطهم الفشل، بل يتعلمون ويمضون قدما مراعين قول الله تعالى: واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. والصبر هو الوقود الذي يبقي شعلة العمل مشتعلة ويعطي صاحبها القدرة على الدوام والاستمرار. وأحب الأعمال إلى الله أدومه وأنقل. في حياتنا المعاصرة نجد أن أصحاب المشاريع الخالدة هم من صنعوا الفارق في حياة الناس، فهناك من أسسوا المدارس والجامعات، وهناك من أنشأوا المستشفيات، وهناك من ساهموا في تطوير العلوم والمعارف، وهناك من عملوا على نشر العلم وغرس القيم والدعوة إلى الله. خلد التاريخ أسماءهم وحفظ الرب أجرهم لا لأنهم بحثوا عن المجد الشخصي، ولكن لأنهم اختاروا نفع الناس والارتقاء بأمتهم ووطنهم، وهو ما يبقي أعمال المرء جارية حتى بعد موته، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا من العدم وجاد علينا وزاد على عباده بجزيل النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي علم بالقلم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله علمنا الاستعاذة من العجز والكسل والهرم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين بلغوا أجل المراتب والقمم. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. ومع هذا العصر الذي تتسارع فيه الأحداث وتتشابك فيه المصالح، ندرك كم نحن بحاجة إلى إعادة هذه المفاهيم العظيمة في تطوير المجتمع وتأسيس المبادرات التي تنهض بالوطن وتعزز من قوة الأمة. والأمة اليوم بحاجة إلى كل جهد نافع وإلى كل مشروع يحمل الخير للأجيال القادمة. قال الله تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. الله وصلوا عباد الله على رسول الهدى، فقد أمركم الله بذلك في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الآل والصحب الكرام، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم إنه قد حل بفلسطين من البلاء والضر ما أنت عليم به وقادر على كشفه. اللهم ارفع عنهم البلاء، اللهم ارفع عنهم البلاء الذي نزل بهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم، وجياع فأطعمهم، وعراة فاكسهم، ومظلومون فانتصر لهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم الصهاينة المعتدين يا قوي يا عزيز. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم تحيي به البلاد وتعيث به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك. ووفق ولي عهده لكل خير يا رب العالمين. ووفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون تشكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.